هي شده الشعيره، يعني الا ما كنتيش مثلا خفيف في يجيك ولا شي حاجة يقدر تقيس. المهم الفرفارات يقيسوك في يجيك ويجرحوا، تيديروا شي ضربات مجهجين. ايوا السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. كنتمنى انكم تكونوا بخير. اليوم نهار spécial، يعني جينا باش نجربوا الدرون كما شفتوا في العنوان وال miniature ديال الفيديو. جينا لهاد البلاصة كما كتشوفوا مورايا، بلاصة خاوية ما فيها لا جور لا والو، وما فيهاش الشجر بزاف، يعني ما طالعش وما فيهاش الجور. على جهة باش نطلعوها اول مرة. كما كتشوفوا الدرون ها هي DJI Mini 4K. المهم هذه اول مرة، يعني ماشي ثاني مرة ولا زعما مولف انني نطلع الدرون، اول مرة نطلع الدرون كياشي. هادشي راه ما يمكنش واحد الخلعة جاي وتنفكر ياك ما طيح في شي بلاصة، ياك ما ندوزها لشي بلاصة. المهم غنوريكم الطريقة باش تطلعوا الدرون من A حتى ل Z، يعني من ال installation تاع l'application، شنو اللي خاصك دير بال remote control، كدير تخدمهم بجوج تكونيكطاو بيناتهم. المهم اي حاجة، ونحاولوا نصوروا بهم شي لقطات في هذا القنت اللي يكونوا زينين ان شاء الله. ومن موراها يكون فيديو اخر حتى هو مصور بالدرون، يعني غيكون غير cinématique بال drone، نحاول نديرو شي cinématique. المهم خليكم دابا مع ال review ديال DJI Mini 4K. نوريكم شنو اللي تيجي في ال box، من les accessoires، من cables، اي حاجة. المهم خليكم معايا. المهم نديرو لكم unboxing تاع DJI Mini 4K. DJI تجي في ال box بحال هكا تقريبا كما كتشوفوا. الوزن ديال الدرون تقريبا 249 غرام، هذا هو الوزن ديالها، يعني بالفرافر. هي ما فيهاش protection تاع الفرافر. تجي شحال ما يمكنش باش نوريكم هذا ال feeling هذا، راه ما يمكنش، عرفتي واحد الاحساس. DJI Mini 4K. المهم تجي بحال هكا. المهم هاجي ماشي جديدة، باش حيت الا كانت جديدة تجي واحد ال protection تاع الميكا تتحافظ عليها من الغبرة بحال هكا. DJI Mini 4K. Protection من هنا على حساب ال gimbal. هادشي اللي كاين تقريبا. ال taille ديالها بحال اليد تقريبا. So غندوزو داكشي اللي بقى في ال boîte. تيجي كابل، انا حيدت الكابل من بلاصتو. تيجي كابل ديال ال chargeur ديال ال remote control وال drone. كاين câble Type-C V8 على حساب الريموت للتليفون. كاين كابل اخر Type-C Lightning. Stickers ديال DJI اجي على حساب الرطوبة. فرافر احتياطيين تيعطيوك تقريبا جوج، تيكونوا جوج هنا وجوج هنا. الدري واقيلا راه شتت بعدا واحد جوج فيهم. طورنوفيس حتى هو، باش تزير الفرافر وداكشي اللي بقى في الدرون. وبقاو لي المهم كاتالوج واللعيبات، داكشي اللي ما تيقرا حتى واحد، ماشي ما تيقرا حتى واحد. وتنجيو احسن حاجة اللي تتبقى معاك في الارض، ال remote control. ال remote control كاين اجي على حساب التليفون، كيبل تاع Type-C اللي قلت لكم. هادو تيعطيوكم تاع l'analogue، ها هما تجرهم بحال هكا، تتزير. So انا نعطيكم واحد ال review على ال remote control اش فيه. كاين bouton اللي هنايا ديال انه الا كنتي غتريكوردي ولا تصور، بحال اللي قلتي اختصار تقيس، المهم تضربو بحال هكا تصور ولا تطلق ال record تاع الفيديو. هادو. بحال هكا زدتيها لقدام راه تتعطيك تمشي الدرون لقدام، اللور هاجي العكس. الا درتي هكا تتمشي على الجنب، هكا تتمشي على الجنب. هاجي الا بغيت تطلعها الفوق العكس، بغيت تهبطها لتحت. على اليمين كتدورها، ماشي يعني ماشي تتحرك، تتمشي هكا غير تدور الدرون. على اليسار تدورها للجهة اليسار. كاين fine، هاجي تجي لها اختصارات على حسب داكشي اللي بغيتي من ال paramètres. طفيان درتي وريت توريكه وحده، هذا تعطيك ال charge ديالها، هذا full يعني بعض ديال الشرطات. ورك شي توريكه وشعلتي كتسمع هذا الصوت بانه الريموت شعل. اجي home point، يعني ولا وركتي عليها مثلا، وركتي توريكه وحده، الدرون تتزقى في السماء ما بقاش تتحرك. وركتي توريكه مطولة بحال هكا تعطيك الدرون ترجع للبلاصه منين طلعت. وهادو كاينه sport، normal وال scene. اغلبية اللي غيطلع الدرون اول مرة خصو يخدم باما ال scene ولا ال normal. هادو تطلع بهم فيديوهات اللي زاكين، وحتى الدرون تتحكم فيها على خاطرك، يعني ما تكونش ديك الطوريكه بزاف، يعني تقيس la langue تكون مجهده، يعني تطلع بشوية وتضرب بشويه. اي واحد يلا بيبدا يجي في ال scene ولا ال normal. واخيرا اخر حاجة هي هاد اللعيبه، اجي تتحكم في ال gimbal ديال الكاميرا اللي كاينه في الدرون، يعني تطلعها ولا تهبطها، المهم على حساب انت شنو بغيتي تصور في ديك الوقيته. وهنا راه تجي تحط التليفون كما قلت لكم، شوف التليفون فين هو، تيجي بحال هكا، يعني التليفون هنايا. او راه نجربوا ال drone. so دابا غنجربوا الدرون، يعني غنجمع هادشي باش نجمع نديرو شي test ride لل drone. so دابا بغينا نطلعوا الدرون ديالنا لاول مره. كتجيب الدرون، تيكون واحد ال bouton هنايا، تجير طوريكه خفيفة وحده طويلة حتى كتسمع هذا الصوت هذا بانه الدرون راه خدمات. تجيوها، المهم نحطوها في بلاصة اللي تكون بعيدة علينا واحد شويه، باش الا طلعات ما تجيش جهتنا ولا شي حاجة وتقيسنا ونصدقوا مهرسينا. تجي ال remote control حتى هو طريقه خفيفة وحده طويله، هادشي بانه الريموت شعل حتى هو. المهم فاش تبي تكونيكتيها اول مرة تتبع les étapes تاع l'application، حيت دابا انايا اصلا مكونيكتيها. دابا تجير تطلع لك vue caméra بانه الدرون راه خدمات. كاينين جوج حلول بانه الدرون طلع، يا اما فاجي اللي كاينه في التليفون، كاينه décollage ولا take off على حسب اللغة اللي جاية في التليفون، ولا كاينه اللقطة الشهيره، يعني تجر هاد اللعيبات هادو لتحت هي خدمات. الطفيان ديالها بانه طفيها ولا تهبطها نفس الحاجه، يا اما تجير هكا تطفى، ولكن اجي ما ننصحكمش ديروها مثلا الا كانت طالعه بزاف في السماء ولا شي حاجه، حيت تطفى في السماء وبتهبط. حاول انك تهبطها باجي تكون واحد اللعيبة اخرى هنا، الا طلعت اللقطة دابا نوريها لكم، تكون يا اما باش نوريها لكم دابا هي طلعت، تكون ها هي atterrir ولا landing ولا على حساب. So دابا الدرون كما كتشوفوها هي طالعه، ما عرفتش تبان لكم ولا لا. so دابا غنحاولوا نديرو بها شي cinématique تكون مجهد. كما كتشوفوها هي داكشي اللي تشوف هي. so هادشي اللي كان، غنطلعو ال drone. so هادشي اللي قلت لكم، مثلا بتهبطوها، مثلا الا كنتي غتهبطها، دابا انا هبطها ونشوفو. الا كنتي بتهبطها تكون هاد اللعيبة هادي تضبط، تسمع هاد الصوت هذا، تبقى هابطة بوحدها. كما كتسمعوا بدات تهبط. so انا ما غاديش نهبطها حيت ما غاديش شي وصل حدانا. وكاينه واحد اللعيبة اخرى انه تجي لي واحد اللقطة الشهيرة ديال اي واحد باش تشدها من التحت، تتشدها تبدا تقلب ديك الشدة وقلب وتطفى وبقاش تشد. Nice. هادي هي شده. الشعيره، يعني الا ما كنتيش مثلا خفيف physique ولا شي حاجة يقدر تقيسك. المهم الفرفارات يقيسوك physique ويجرحوا، علاش تيديروا شي ضربات مجهجين. so دابا غنصوروا شي لعيبات اللي يكونوا ناضجين في هذا القند هذا، وديك الساعة نمشيو للدار، نصايبوا هذا الفيديو نحطوا لكم. وباش نوريكم واحد اللعيبة كاينه يعني تجيك في الواجهه، كاينه خريطة ديال البلاصة فين كاين انت، البلاصة فين كاينه الدرون، حتى ال home، يعني ال H، البلاصة فين كاينه غترجع الدرون. وكاين هنا تعطيوك، حيت انا ما دايرش فيها carte mémoire، دابا غنديرو فيها carte mémoire باش نصورو. كاينه المهم طالعه، كاين carte SD، mode C، يعني ال mode اللي قلت لكم، كاينه mode C، كاينه ال normal، كاينه sport. يعني كنصحكم انه تخدموا باما ال mode cine، يعني C، ولا normal. هنا تعطيوك ال charge، شحال فيها في ال charge، يعني دابا عندي انا 90%. هنا كاين 21 satellite اللي شاده، ال réseau طالع ديال RC، يعني بامكانك تطلع. فاش تكون هادي تاع satellite قل من 12، 11، تولي صفر، يعني تكون صعيب انك تطلع، يقدر يطلع شي وبعدتيها مبقاش شادها ال satellite بزاف، يقدر تضر لك. هي راه فيها واحد ال mode فاش ما تبقاش الدرون متصلة مع ال remote control، فراه ترجع للبلاصه منين طلعت، يعني هذه حاجة باينه. Charge، فاش مثلا اي واحد مثلا بيسولني على charge، الا ساليها ال charge وانت من بعيد عليك فما تخافش، يعني تتوصل لواحد ال niveau 25% تقريبا، فترجع automatiquement للبلاصه، تطلع لك واحد الانذار تيقول لك واش بترجع يدويا ولا ترجع اوتوماتيك، يعني ترجع بلاصة منين طلعت. وفاش توصل 15، ديك الساعة تهبط في اي بلاصة كاينه، يعني هي كاينه فوق البحر تهبط لك في البحر، كاينه فوق الشجرة تهبط لك فوق الشجره. So حاول انكم فاش ديما بلاصة تاع ال charge رد ليها البال وشوف شحال باقي لك في ال charge، باش تفادى انه طيح لك في شي بلاصة تفوت تجيك 15، مثلا تهبط على 15 وطيح لك شي بلاصة اللي بعيده. هادشي اللي كاين. هنا كاينين ال mode فيها الاوتوماتيك، كاينه ال 4K 30 FPS و 2.7 تتصور حتى 60 FPS، وكاينه 1080 كتصور حتى هي حتى 60 FPS. So انا نحاول حنا نصوروا ب 4K 30 FPS. هنا ال altitude ديالها، بشحال طالعه من الارض، والسرعة ديالها، وبشحال فايدك من البلاصة فين كاين نتايا. وكاينين مثلا كاينه فوتو ولا فيديو على حسب داكشي اللي بغيتي نتايا. حنا نقلبوا نديرو فيديو. هنايا فاش تطلع، نحاول نطلع نوريكم. فاش تطلع تعطيك واحد نسيت انا خاص ما كاين كاع carte mémoire، تنبي ندير واحد نريكوردي. المهم هنايا تكون واحد اللعيبة ديال quick shot، يعني تدير لقطات اللي مختصره، يعني كاينين في الدرون، فاش تطلقهم الدرون تتصور لراسها، تتصورك واحد اللقطة اللي ما تدخلش فيها نتايا، يعني توقفها، ممكن توقفها، ممكن انك تخليها تصور. غير هو كون ديما على بال بانه الدرون ما كايناش في شي بلاصة اللي فيها الشجر ولا الديور، حيت غتطيح غتقلبها في قلب. المهم دابا غنصور لكم شي لقطات اللي غيكونوا هربانين. Take off. Home point updated. Be my.